إن الحمد لله الذي خلقنا وخلق السماوات والأرض وما بينهما. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله تعالى بإذنه وسيرا. فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان العميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أخلص دينك يكفيك العمل القليل أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يسلم सो अने তাপি জমি নে রেখেলাম ভুলে গেছি মোরা তোমার বিধান নামে তে মোরা সুদম সালমান্লাহ্ মা

of الحمد لله، لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله.